رح يجي. ما رح يجي. رح يجي. ما رح يجي جان. بلا. بيناتهم كلهم أعقل واحد هو. سمعوا ما رح يفوت بيتك. بالله جد؟ عم تفهم؟ ما حذرتي. حضرتك مين بدك؟ أنا المربي جان بيك. ها؟ لو سمحت لا تضايق الصغير بأوقات استراحته. مش معروف كبيرهم من صغيرهم. رح انزل على الكافتيريا واشتري كيك من نازية. هيك بدك تعملي على طول؟ انت لازم تنام بوقت محدد وتفيق بوقت محدد. بدي اياك تبعديه لجان عن فتون وعن الولد كمان. بسبب خططهم وكذبهم كل شيء عم يخترب. والرابح الوحيد عمي حبيبي مين؟ برافو عليكي بنتي. وجعة راس 2 7 المساء على LBCI.